ال محمد. خال ابو حسن. حديقة. رحمة لوالدك، هاي حديقة تمثل من تمثل كربلة؟ حديقة كربلاء. اي هاي تتذكر كانت حديقة يم الحمامات، اخير شيء ضايقوا وفلشوا الحديقة وظلينا بدون حديقة. بالضبط. تتذكر؟ كلش بالضبط. تعال تعال، خلنا منك الراو خطية، اهل كربلاء ما عندهم حديقة. اي خالة سولف سولف خالة سولف. هسه هاي داخل الصحن الاول هذا، شوفه. هاي من ضمن الصحن الامام علي بن موسى الرضا، يعني من ضمن الصحن هاي. كان مثل كربلي، احنا الناشد محافظ كربلي يسوي لنا هيك حدائق مرتبه. هسه احنا بصلاة الفجر تونا خلصنا. شوف. تريد لك قطف، تريد لك شيء، 24 ساعة ينظفون. خال ابو حسن، تدري هذا مال شاي، هاي يومية بعد صلاة العشاء. عشاء. ها يوزعون شاي سره. ساعة يشرب هنا ساعة. اي هم بكربلاء او بالنجف يلزمون سره، مو هنا بدولتهم، دولة ايران المشهد. ها. كله سرة عندهم. شغلهم كله قانون. سره، بس مساعد ابو حسن، مساعدنا نصعد بالسيارة ما خلوني، قالوا عمي سره سره. سرة. اي. هاي السيارة اللي إي. على الباتري تمشي توصل للإمام. اي قالوا عمي سيارة. سره. احنا بعد عراقيين ما تفيدنا الشغلة، ما نحب السرة. توصلنا توصل الامام. للإمام توصل. ها احنا عراقيين ما تفيدنا الشغلة مال السرة، عفنا السيارة وجينا مشي. ملكة الله. جنة وتمشي بيها قاعد. اي والله بس صدق. هسه احنا بالجنة، ما نصل ولا نصوم. ها؟ هسه احنا بالجنة. هسه احنا بالجنة على قولة علاو، بالجنة، هسه احنا بنص الجنة. هاي كلها ابو حسن بالصحن. بلكة الله هذا صوتنا يوصل لمحافظ كربلاء. وين كربلاء. هو سعد الحيداني يركض على المتجاوزين، وين بيت يركض يفلشه يسوي هيك هو سعد الحيداني. لا هسه عوب البصرة، عوب المحافظات كلها، امشي كربلاء ريت جنة، والعالم كلها توصل. عمي كربلاء صارت تجارة. هسه والله العظيم اكو هيك بكربلاء، اكو صحن اول وصحن ثاني وصحن ثالث. الامام الرضا احنا يبني فندق، يبني له عمارة على مود الايجار اللي يستفاد. وعايفين. الامام تدخل الامام تريد تشوفه ما تشوفه من الفنادق واللي شو اسمه. ناشد. إمام ناشد. الحسين. المحافظ مال كربلاء ناشدي. هسه البصرة الله. المحافظات عوفها كلها عوفها، بس ناشد المحافظ مال كربلاء، بلكت الله يوصل صوتني، بلكت الله ام البني. والله لو تحكي بعد. خلينا نسلم على الامام. السلام عليك يا السلام مولاي عليكم. علي بن موسى الرضا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بحق محمد وآل محمد العراق يصير مثلك بجاه علي بن موسى الرضا.